عليكم. كيما راكم تشوفوا اليوم انا حنوجد لكم ان غاتو شوكولا. اليوم الجمعه دونك الدراري يحبوه سورتو مع العشيه، وانا بيرسونيلمون ولادي ياكلوا غاتو شوكولا دونك يحبوه. فوالا دونك واش لازم؟ كيما انا اليوم حندير كونتيتي شويه كبيره، راني استعملت 12 حبه بيض 12 اوف. دونك كيما راكم تشوفوا قلت لكم استعملت 12 حبه بيض، لو جون وحده ولو بلون وحده باش لو بلون يطلع لكم اون نيج. وشنو ما ننساش انا توجور ندير له اون بتيت بانسي دو سيل بلون ديالي باش يطلع. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا بور لي زانغريديون راح نستعمل عندي لا فارين، عندي لو شوكولا، عندي لا لوفور، لا فاني، لو كاكاو، دو نيسكافي، دو كافي كاريمون قهوه كحلانه طيبتها دوكا. سي ان غاتو كي ان غو كافي. دونك ماشي كونتيتي كبيره باسكو ديجا لو شوكولا يلي غرا. انا ما نحبش نستعمل بزاف لو بور في لو غاتو شوكولا باسكو لو شوكولا يلي ديجا غرا، دونك فيه هذاك لو غرا ديالو بزاف سا سرا دونك ترو شارجي. دونك هنا كيما كتشوفوا لو سكر لو كاكاو اي لو شوكولا اللي تستعملوه في الحليب سولوبل. فوالا انستانتاني ديريه كي اللي نديروه في الحليب تاع الدراري، كاكاو امير بلس لو سكر. هنا وكيما راكم تشوفوا هنا داخل لو غاتو هذا باش نستعمل به لو سيرو من بعد ما يكون يطيب الغاتو في الفور. وهنا بور لا ديكوراسيون عندي سكر شوكولا هذا داير مكرفج، جو لي رابي كاريمون في لا راب. فوالا هنا في الخشين وهنا في الرقيق. هذا سي دو شوكولا نوار، هذا سي دو شوكولا اولي. كيما راكم تشوفوا لو شوكولا ديالنا خديناه قسمناه مورسو، حطيناه في طاسه هكذا اون اينوكس، دخلناها داخل اون كاسرول فيها الماء باش يسخن وبان ماري. درنا برك فيها بتيت نوازات دو بور، شويه زبده على راس المغرف باش يجي الكلاصاج من بعد شباب ديال لو غاتو. فوالا نحركوا شويه هذا الشوكولا ديالنا اللي كنا درنا له شويه زبده ونزيدوا له كميه صغيره من الحليب. فوالا شويه ماشي بزاف. فوالا لونيج طلع دونك نحطوه دو كوتي يريح لو طون نخدموا لو جون ديالنا. فوالا ها هو نحطوه دو كوتي. هنا كيما كتشوفوا عاود خلط هاد الشوكولا ديالنا بالباتور دونك هي دابت، نخلوها ثاني دو كوتي بور لو كلاصاج. وشنو نقص منها شويه بور لا بات. هنا نروحوا لو جون ديالنا نحطو واش الجبنه لو سكر لو كاكاو و لو شوكولا نديروهم مع بعض. نبداو نخلطو دابور هكذا ومن بعد نشعلو الباتور ديالنا باش ما يطرشناش. كما راكم تشوفوا نبداو نخلطو. فوالا نطيبو بشويه هذاك السكر ومن بعد نرمي لو بور ديالنا ونزيدو شويه شوكولا فوندي يذوبها. شوفوا لو سكر دايبو، نزيدو شويه قهوه حلا داخل باش يجينا شويه لو غو تاع الكافي نوار. ونزيدو ثاني شويه لافاني. فوالا نزيدو شويه لافاني ماشي حاجه. نستعملو شوكولا لي لافاني تطلق فيها ريحه شابه دونك نستعملها. ودروك نستعمل لو بور ديالي غامولي ماشي دايب، هاهو سي دو بور غامولي. نزيد له كيما راكم تشوفوا زدت له شويه شوكولا ملي ذوبتها وبان ماري. هاني سا فا دوني ان تري بون غو على بات. فوالا هنا كيما راكم تشوفوا نحطوا لي ساشي دو لوفور تاعنا داخل لا فارين. فوالا كيما انا نستعمل 2 باكي دو لوفور دونك 12 حبه بيض دونك درت 2 باكي ا ريزون دو 1 باكي بار سي. دوكا نبدا نفرغوا لا فارين ديالنا في البيض في لو جون دوف والشوكولا اللي درناهم والسكر مع الزبده. نديرو لا فارين تاعنا هكذا نخلطو. جو بريفيري نستعمل هاد الفوي مانويل ماشي الكتريك باش ما تحبطليش لا لوفور ديالي باسكو كيما قلت لكم ديجا لا لوفور ما تحبش لو باتور الكتريك. فوالا نخلطوها بشويه باش نزيدو نرمي فيها لو بلون ديالنا اون نيج. دوكا نبداو نفرغوا لو بلون ديالنا بشويه ونقلبوه فيه بالعقل. فوالا باش ما يحبطلناش نقلبوه هكذا من التحت للفوق كما يقولك بور نو با لي كاسي هكا يقولوا. فوالا باش لو غاتو تاعك يجي ليجي. كيما راكم تشوفوا هاهو انا خلطناه مع بعضو. دوك نبداو نفرغوه في المول تاعنا. فوالا كيما راكم تشوفوا ندخلوه للفوق وشنو تكون يسخن ونقصوا شويه لا تمبيراتور نديروها 185 دوغري ونخلوه يطيب. هنا حطينا 3 فيغ دو 3 كيسان ماء نحطو معاهم مغرف سكر باردون كاس سكر. فوالا حطينا كاس سكر هكا نخدمو ان سيرو ومن بعد نزيدو له شويه قهوه. فوالا هكذا ونحركو شويه نخدمو به ان سيرو يجي ان سيرو غو كافي هكا نسقو به لو غاتو كي نخرجوه من الكوشه.
خارج بابا. هنا كيما كنتو تشوفوا خرجنا لو غاتو ديالنا من الفوغ، خليناه برد شويه وحطينا فيه لو سيرو هذاك اللي كنا خدمناه بالقهوه والسكر والماء. دونك رشيناه به عاود تشمخ اولا هكذا تنتفخ شويه عاود طلع. دونك نقلبو. هنا كيما كنتو تشوفوا نطلعو شويه بالشوكولا كيما راكم تشوفوا دوكا. فوالا نديرو له ان غلاصاج دو شوكولا ومن بعد نروحو لا ديكوراسيون. كل واحد واش يحب يديكوريه. كيما انا بور لي زونفون نحب ندير هاد لي تروك سمارتيس M&M's لي بيتي شوكولا اونغوبي. دونك نقدر نشبح بهم. نعملو نفس الطريقه هكذا في كاع الجناب نكملوهم. فوالا اون فا ايتالي لو شوكولا دون توت لي بارتي دو غاتو. فوالا منها راهي سايله باسكو هو تاني فا ابسوربي يزيد يشرب. راهي يشرب كوم ان سيرو بيسك انا جي غاردي اون بتيت بارتي حطيتها في الفريغو. هذيك سا سرا بور لا ديكوراسيون من بعد من الفوق. فوالا وشوفوا الدراري واش حطوا لي معاهم. ان ديستريبيوتور تاع الحلوى. لو غاتو كيما كنتو تشوفوا راه واجد. فوالا وبصحه عليكم.